يا سريع الرضا يا سريع اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء فإنك فعال لما تشاء يا من اسمه وذكره وطاعته غنى ارحمنا الرأس مالها الرجاء وسلاحه البكاء يا سابغ النعم يا دافع النقم يا نور المستوحشين في الظلم يا عالما لا يعلم صل على محمد وآل محمد وافعل بما أنت أهله وصلى الله على سيدنا وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين بالعالم وسلم تسليما كثيرا.